بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نماز جمعہ کے بعد یہ عمل ضرور کریں اور اپنے بچوں کو بھی یہ دعائیں ضرور پڑھایا کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا۔ ربنا افتح نون زبر فا نفخ ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق۔ ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق۔ ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین۔ ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین۔ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين۔ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين۔ صدق اللہ العظیم۔